يا الله، السلام عليكم. طبعا آسف على الانقطاع القوي، صار له هواي ما منزل. طبعا دوام وحارة الدنيا وواهس ماكو. جهاز بعدنا ما مشترين لحد الآن، يعني جهاز نصور بيه حلو. هذا الزرع طبعا الساعة بال5:30 الصبح هسه، الليلة جمعة. نقول اللهم صل على محمد وآل محمد. جمعة مباركة علينا وعليكم. شباب، عندي اقتراح حلو. شنو رأيكم نذب طيور؟ يعني نشتري طيور نسوي فوق السطح إن شاء الله. إذا عندكم باهس بيهن خلي نجيب طيور. يلا. وأنا ما أحب طيور حمور وذني، لا، أحب هوسة هوسة. هيك يعني مثلا بيض، شعل، أرافل. نجيب حمور، نجيب زواجل، نجيب غيابيات. إذا لكم واهس بيهن قلونا حتى نجيب.